رحت الكربلاء دا ازور، فدخلت بسوق اول مرة اشوفه، لقيت عندهم محلات هواي تبيع اشياء مال مطبخ. الاشياء اللي عندهم كلش حلوة. ما كنت شايلة هواي فلوس فما قدرت اشتري هواي شغلات. هاي السلة ستيل وشكلها مرتب وعميقة، تاخذ هواي اشياء. هاي ب6000. لأن الخواشيق لأني ب1000. عجبني شكلهن كلش حلو، ناسكات ومنا عميقات، يشيلن مثلا ملح شكر شوية بيهن عمق، حلوات. 6، ايه 6 ب1000. وهاي الثقالة مال دولمة صار لي شقد ادور عليها. صغنونة مال كمية بسيطة، قدر صغير يعني. ب4 هاي. صدرية مال مطبخ، تصير بلاستيك حتى المي ما يعبر. صدرية مال مطبخ عجبتني كلش. هاي نشف بيه ايدينا خاولي، حلوة. هاي ب2000.